وقصة صورة جماعية وقولوا cheese. نرتب رف أميرات ديزني. ياي، بتعرفوا انه انا كتير بحب الدمى وفي عندي مجموعة من اميرات ديزني، فانا عم برتبن على الرف بغرفتي. واذا بتحبوا الدمى بينفع تخلوا دمى وتشتروا دمى. انا صرت مرتبة هون ميريدا وبعدين ياسمين، اريال، وفي هون قاعدة سندريلا، هون مولان، وهون كمان سنو وايت. نقيم عنها بالذيل هيك. هدول حطيت من ورا بالاول الاقصر لان هن اصغر بالعمر، كانوا اميرات صغار فحجمن بيجي اصغر. بعدين قعدت هون سندريلا وبدي اقعد بحضنها ديانا، حطها هون. ارورا بحطها هون. بعدين بيل، انا كتير بحب بيل، قاعدة هون لحالها، خليها تمسك هيك. ورابونزل، يا رابونزل نحطها هون مبينة. عندي كمان هي رابونزل. اخر اشي بوكاهونتوس. بتعرفوا للأميرة بوكاهونتوس؟ انا ذاكرت الفيلم تبعها لما نزل، بتشبهني صح؟ كانت طويلة، شجاعة كانت كتير. بدي احطها من ورا، ورا ارورا هيك. ما احلاهن.